تزغد ما تبوجي، ريح branché، كل يوم sujet يحكي على غاشي، بابات مرزن، يما تطرش، طفلات ستيلين، ولادي حراش، شعل la télé، régler la fréquence، في الفيلا TV جيناكم en force. حلقة تجيب حلقة، حكاية من الأخبار، كي تولي تبع حاجة normal. وش بيك؟ غنقول لك البوابر. وتشو تقابل بها؟ هي فرحانه. التبهديله ديناها في العرس، ما شتيهاش تي البارح؟ واش متبهدل؟ انت شتي واحد النهار التصديره تاعو، العرس تاعو، يلبس لك تريكو تاع sport. انا حسبت روحي اني قاعد في ال virage نسيبورتي في partie تاع football ونصفق ها. ما تعرفش حميد؟ حميد نعرف وليدي، بصح نرفد بالو في الدار عندي هنا، ماشي في الصاله تاع العرس. كنت تزوج رياض وخلاص، كان كي الببون في العرس. فريني فريني فريني، زوجت حميد بزاف. رياض ان شاء الله كي تزوجيه ما نكونش هنا. علاش؟ واش خصو العرس؟ كانوا خاصينو غير المسمعات والخماسات. ايه، هذيك اللي خصتني انا باش نخمس لك في وجهك. وعلى بالك الذنوب تاع الطفله احنا ندوهم احنا. الذنوب تديهم انت، انا خاطيني، بنت صاحبك ما نعرفها ما تعرفني. كنت عارفه تخلص كيماك. وعلى يا حميد وعلى، حبيت ندير لك الشان يا وليدي، نردك انا قدام الناس، بصح انت يا خدعتني. كليتو له لحمو حميد هذا. كلينا له لحمو. ما شتيش الطفله واش دار لها؟ choc، rideau وما يداويهاش. طفله كانت عايشه في الانجليز في العز، هذا gazon، مواكل، طوموبيل، ديبلوم، جات لهنا c'est bon. ما تقدرش تعرف، بالك يتفاهموا. Listen. حميد وسمني حميد، ما وسمنيش الحسن. معليش. معليش اه، ان شاء الله تحفظي اسمي بك. وش رايك نروحو نعيشو في الانجليز؟ حسبي الله ونعم الوكيل، هاي وكيلك ربي، صباح ربي. No, life there is more beautiful. هادو كان نريقليك في النساء تلقاك في l'Outback. عطي قعدي في la fréquence تاعك، خليني نفهم واش راكي تقولي. حبيت نقول الحياة لتما حاجة وحدة أخرى. واش كاين لتما؟ عندكم la pêcherie؟ ما عندكمش. عندكم قهوه تاع طابس راسو؟ ما عندكمش. عندكم هذاك الكاميون اللي يجي في الصيف يطلق الدواء تاع الناموس؟ ما عندكمش. انا ماذا بيا صباح ربي كنوض قهوه ثقيله بفزيه هنديه قدرون فيها زوج دمعات مزهر. تسمع، هذه هي رشدي طول وعرض serviette ديال وليت ما نبان لهمش انا. اه يا ربي، كخلوني غير نشوف ليلي بالكراكو، هذيك هي امنيه تاعي. قتلوني قتلوني ورموني خير، قتلوني ورموني. خويا حميد اسمح لي، اليوم ما كاين لا ça va لا والو. خويا حميد انا زعفان عليك. Justement انا ما سقسيتكش est-ce que ça va، غير الخير؟ كيفاه خويا وصاحبي يتزوج يحوزوني من عرسو؟ شكون هذا اللي يحوزك؟ مول بابيون هذاك. اه c'est pas gentil، مول papillon normalement ما يحوزكش. تخبانيش حميد مول بابيون، قال لي هما قالوا لي يحاوزوا. شوف، انا déjà دوكا راني المرا مازال ما حكمتش la fréquence تاعها، من داك وهي تهرب لي la fréquence، كلمه نفهمها كلمه لا لا، son crypté، تزيد انت تجي تطبطب لي. انا قلت زعما خويا حميدو راح صباح ربي شريت قمجه beurre caca و la couleur شابه جيت بيها يحاوزوني. معليش، لبسها في العرس تاع رياض. même pas même pas حبه غير واش تحلي في فمي من عند خويا حميد، انا معايا ما تغيش. راني نخمم، قلت بالك prochainement نقطع لك يدك منها من ال poignet باش تولي ما تطبطبليش هنا. كاين صوني بالجبهه، انا حميد صوني بالجبهه. ما تروحش. اسمح لي خويا حميد نقولها لك، ها قلبك ولا حقود يا حميد، ماشي كاع كيما ليلي. ليلي ضربني بكف، ضربني بكف 14 حلقه 50 سقله. هذه ما نفوتها لكش حميد، نفوتها لكش حميد على بالك. ما تروحش. دوك واحد صاحبي شعبي شومبير، راني رايح. اي خلاص حبيبه، وش بيكي؟ ديري روحك كي شغل راكي في داركم، خلاص راكي في داركم دوكا. ايه هو انا راني هنا، راني معاك، كاش ما تسحقي راني هنا. Thank you. It's okay. ايه بصح كاينه عفسه، نقصي لي هاد الكلمات انا ما نفهمش، يا اخي كنت فاهمي فيا. Yeah, of course. اني نفهم فيك. هذيك مازالها مع لغه الناس. وحامد تاني لازم تعرفي له تاني، هو يحب المقانن، يلبس تشونغا، يحب مولوديا، يدير شمه. Are you serious? لا لا ماشي نرجس، هو يدير هذيك فابريكا قاصحه على نرجس، فابريكا voilà. Oh my God. God bless me. واش بيك؟ راسك راهو يوجع فيك، عندك شقيقه؟ ندير لك tisane. No, thank you. It's gonna be okay. ايه، it's gonna be. قولي لي كش ما جبتي لنا من هيه؟ Yeah, of course. I have phones, dresses, clothes. تسمى انا نقعد نعاود لك؟ يا اخي قلت لك بلي ما نفهمش. Oh my God, sorry. I'm sorry. قلت لك جبت تليفونات، des tablettes, des chocolats, des robes, des vêtements. يكثر خيرك يا حبيبه. شوفي، انا والله ما نكثر، ندي غير الحوايج. No. حوايجي انا اللي نلبسهم انا. ايه معليش، normal نلبسو كيف كيف. منك صح؟ بصح كاينه حاجة غاضتني بزاف يا حكيم. وشن هي؟ هاك شفت واش صرا نهار العرس داخل الصاله، والضياف، les invités، و l'orchestre والناس فرحانه، يجي طالع انا يتصدر لي بالتيشيرت تاع football. الا راني غلط تقول لي. لا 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 لا، لا يوسف، ماكش غلط، حتى انا ما زلت مشوكي لحد الان. انا الطفل تاعي يدور كي الرقاص في الساعه، ما عمره ما دار لي حاجة كيما انا. حتى تعجبت، قلت الطفل هذا واش به؟ ما شكيت غير عين به. ماشي محل، بصح كاينه حاجه، انا بنتي ما خصها والو في الحقيقه، بحانوت تاعها، بالطوموبيل تاعها، بدارها، بدراهم، ما تشوفش شحال تربح تنخلع. تهلا يا حميد، تهلا. واش قلت لي خويا؟ لا لا، راني غير مع راسي نتندم برك الشيخ. Plus صرا لي مشكل كبير مع المراة، parce que المراة ما حبتش نجيبها لها نزوجها، حبت تخليها تزوج تما، قالت لي هنا لاباس بها ومولفه وزايده هنا وتعرف وكذا وكذا. قلت لها لا لا، انا nationaliste، نحبطها للبلاد تزوج في البلاد. يا ودي والله غرنا في مرميطه وحده يا يوسف. انا ثاني كل مرة حبت تزغد ودير لي شوية شلاوش، قلت لها شوفي نعلي بلي سوريح يا ونسى اللي يتبعهم يدخلوا في حال الهضرة مع الرجال وفيها خير ان شاء الله. If God want. حميد، حميد، خذوا لي ناس راس حميد. اوتي حبي يا حميد، رياض. بالك بالك. شوفيني. لا يا حميد، دخل روحك. لا لا يا حميد، بالك. وعلاه وعلاه؟ اسمع. مسكين يا اسمع، تجيني نتايا تحت الباطيمه وتعيط، ça veut dire واش راك تحوس؟ صح حميد، ما عرفتنيش نعس، انا قلبي حنين، انا ما عرفتنيش. مازالك تحوس على العرس؟ حميد. ما تدخلش calme روحك يا خو، علاه؟ شكلك calme ما روحك يا تفهم. حميد في وجهي يا خو، راك عريس جديد يا خو. والله مازالك غبي يا تحوس على صاحبي. العرس؟ شنو؟ شوف، نقول لك حاجه. شدوا رياض، شدوا من هنا. لا لا يا حميد. بالك رياض، خلينا نهرب، شدوا من هنا. ما تدخلش روحك انت يا. مالك تقلق في روحك يا حميد يا خو؟ راك عريس جديد يا خو. روح للدار، عريس جديد، خليني انا ندبر راسي، انا نقابل. Déjà الشيخ راهو هابط على بالك وغير يعيط، والله غير الشيخ يا خو. قول له جاي حميد، ها. يا حميد. ها شوف، ها. Slowly, my daughter, slowly. Yeah, Dad, but for the first day, I swear that it's so hard. I know it's hard. بصح واش رايحة ديري يا بنتي؟ هذا هو الزواج. يا اخي راجلك راه مليح معاك. هو مليح معايا، mais bizarre. Bizarre؟ دركا هذا الدور تاعك انتيا، على بالك المراة اللي تسقم الراجل. J'ai du boulot à faire. بصح تفكري في ولادك، رايحين يعيشوا في ارض تاع جدادهم، ارض تاع الاسلام، يتربوا ان شاء الله ويخرجوا ساجين. But don't forget، ولادي الساجين هذوك تهدر عليهم يخرجوا كيما باباهم حميد. ريق بنادم نشف معاهم، والله غير ريق بنادم نشف. حصلتك عبالي اللي حصل في هذه الدار، انايا ما صرت لا نضرب ولا نهرب، انا والله ما صرت واش ندير. واش بك يا راجل؟ نهار كامل وانت رايح جاي مقلق، واش كاين؟ والله العظيم لا كان راسي بارد مهني لاباس بيا، درت مشكل لراسي. واش كاين؟ غير الخير. يا ودي كيفاش واش كاين غير الخير؟ راه قالبها لتحت هذاك الطفل هذاك، على بالك رشدي راح شكا به la police، ما على بالكش؟ دبروا راسكم. ما على بالك باللي عند الناس اللي يكون عندهم وليدهم قبيح كي يزوجوه يستعقل؟ انا وليدي كان عاقل، زوجته ولا لي قبيح. شكون السيد هذا؟ يا ودي رشدي. ورشدي وش داه الحامد؟ يا حاشا، انا نطلع عنده قضي حاجه، لا حول ولا قوة الا بالله. رشدي هو اللي جا طبطب في الباب. وانتم اللي طبطب في الباب ضربوه بالكف. تعرفش رشدي من حبه يدير قبه ويحب يزيد عليها. يا سيدي راه رشدي هذا زاد عليها. ونسيبي كي تلاقيت به قال لي يا حكيم، انت نعرفك انسان طيب لاباس بك، ما كنتش عارف بلي فاميلتك دايرة هكذايا. واش بها فاميلتك؟ ما خصنا والو، لاباس علينا. I'm broken. خلاص دوك تقعدي تبكيني عند راسي. I don't know what to do. قولك تشوف في فيلم تاع الترك. I don't even know what to do. نقصينا البكا، هذا ما كان البكا ماشي مليح عند الراس. I know. اي والله دوك نكاجي معايا traducteur انا في الدار يولي يفهمني واش راكي تقولي. I don't know what I'm saying. ما تبكيش، رشدي شبعتو سقله ما بكاش كيما انت. اسمعي، ماني جبت لك حاجة مليحه، surprise. Really? هاي. What the hell is that? كيفاه؟ ميتة. انت اللي ميته وشبه. هذه شريتها عندها 4 سنين، شريتها لك انت طولتي باش جيتي، ماتت البنادم ويموت. Thank you. لا لا، واش ما تقوليليش هكذا، قولي لي يمات يما. يمات يما. ما تسغد ما تبوجي، ريح ما براشي، كل يوم sujet يحكي على غاشي.